قامت طيران المروحة صباح اليوم الجمعة بإلقاء عدة براميل على مدينة حلب. طلعوا هون تقريبا شي 4 مروحيات، نفذوا ألغام بحرية، نفذوا على حي باب الميراب وحي مساكن الفردوس، صار أكثر. لك عايش. صح. اطلع دخيلك.